السلام عليكم. في تعليق على الحلقة تاع لاباس مع نوفل الورتاني واللي استضاف فيها الرفيق زياد الطاهري سواق شكري بالعيد. حبيت نقول لكم حاجة واسمعوا الفيديو متاعي ومتاعه. سألوا نوفل الورتاني، سأل قال له شنو حكاية الكرتوشة اللي قالوا عليها كأني من داخل. السواق يجاوب لا مش صحيح، ما نعرفش شنو هو اللي مش صحيح. وبعديك يتمادى في الحكايات ويقول في الحقيقة فما زوز كرتوشات، واحدة خرجت من الباب والأخرى ما خرجتش، وتشوفوا التراس متاعها مبوطة في الباب. ويقول ويضيف هذوكم الكرتوشتين اللي خرجوا على الكرسي متاعي، يعني الكرسي متاعه ولا يضرب في الكرتوش. ولكن نتماداو انه لانه كذاب السيد هذايا، يعني on suppose انه الكرتوشات جاوا من برا. هو في اول المقابلة يقول انه جملة الكرتوشات، جملة الطلقات 5 طلقات، يعني اذا كانوا زوز كما قاعد يقول، واحدة خرجت من الباب والاخرى خرجت بوطه الباب، يعني 3 مشاو لشكري بالعيد لو فرضنا شكري بعيد. ولكن مرت شكري بالعيد تقول 4 طلقات في راسه، نية مبيتة للقتل، وجماعة الآخرين كلهم يأكدوا أنه مصاب ب4 طلقات. مثلا السيد اللي عملت معاه المقابلة على سكايب صاحبه دالي جاكوب يقول ضربة هوني وضربة هوني وضربة في صدره وضربة في ساقه. يعني حاجة أخرى نادية داود تقول أنهم 4 طلقات جملة، تقول واحدة ضربة واحدة وبعديك 3 en rafale كما تقول هي بالفرنسية متاعها القوية. باهي. وبعديك يضيف في نفس الفيديو هذا في دقيقة وشوية يقول وكما تشوف الكرسي متاعي كان مقدم على كرسي شي شكري، لأني هاك أنا تشوفني طويل برشا، طويل برشا، المفروض الكرسي متاعك توخره مش تقدمه، فهمت؟ باش خاطر ساقيك طويل، donc تحاول انك تبعد على الكرسي توخره لتالي مش تقدمه. وغلطت انت هنا تقول لاني انا طويل الكرسي متاعي مقدم برشا. يعني هذه حاجة أخرى توريك اللي أنت ساذج وتفكيرك بسيط جدا. يا جماعة الكذبة راهي ما زالت تتمادى، وكل مرة يجيبونا حوايج أخرين، كل مرة يأكدوا ويغرقوا رواحهم أن شكري بالعيد لم يقع اغتياله وغادر أرض الوطن، والسيد اللي تقتل هو كمال القضقاضي. شوفوا الفيديو متاع السيد واحكموا أنتم اللي تقولوا أنتم، اللي أنا ماشي معاكم. والسلام عليكم. تبلوكت الكرهبة سكتت بعد ما وفاو طلقات، بعدين اتضح انهم 5 كرتوشات. مع الكرتوشه الاولى صاح شكري شنو قال اخر كلمات؟ لا ما سمعتش، حس كرتوش، ما سمعتش، كان حس كرتوش، ما سمعتش كلام شكري ولا حاجة. شنو حكاية الكرتوشه اللي قالوا عليها كاني من داخل معناتها؟ لا مش صحيح، مش صحيح. انه الجهة المختصة اللي خذت القضية فسروا لي المسالة هذيك بعد ما مشيت بحذاها. وفي الحقيقة ثم زوز كرتوشات، واحدة خرجت نقبه الباب وخرجت، والاخرى ما خرجتش، mais البلاصة ال trace نتاعها موجودة مبوطه في سيره الباب. هذوك من كرتوشتين اللي خرجوا على الكرسي نتاعي انا، لانه الكرسي نتاعي انا كان مقدم على كرسي شكري، كرسي شكري كان allongé اكثر فيها طويل برشا، donc فهمتني باش نلقى راحتي مع les pédales قدمت وعليت الكرسي ولا مقدم شوية. خرجوا على الكرسي بتاعنا هذوك اللي خرجوا من الباب ولا اللحظات تو كي تتذكرهم. في التكنيك نتاع القتل ثم deux techniques، ثم la technique américaine، ثم la technique française. La technique française une tête deux poitrines la balle. نقول لك راهو في الاغتيال ينجم يكون لابس anti-balles ولا pare-balles، donc تضربه في راسه بعد هيك باش تكمل عليه باش تجهز عليه. في ال technique française deux poitrines une balle، وهذه تكنيك تقتل بها شكري، تعملوا deux poitrines une balle. مع العلم انه انا في تقصي الخاص، في تقصينا deux poitrines une tête، deux poitrines une tête، deux poitrines في الراس. من بعد تعديت جاي في شكري بالعيد، من بعد تعديت موتور فيها زوز عباد اطلقوا طلقه واحدة من الاول وبعد 3 طلقات en rafale، en rafale ورا بعضهم. الاربع طلقات اللي تحكي عليهم ناديه كانوا موجهين لشكري بالعيد. كانوا موجهين لشكري بالعيد، من شيرة شكري بالعيد، هو قاعد بحذا السائق. طيب اي. من بعد سقط في شكري بالعيد على الكرهبة، خاطر هو كان حالل الباب. دايوغ من بعد كيف جاو قوات الامن وكي جاو القوات المعنية، هما جاو وعاينوا الكرهبة. المسؤولين كانوا على دراجة نارية، 5 طلقات نارية حسب شهود عيان، وصيب 4 منها في راسه وبقية. تعيط ambulance ambulance، كي خلطت طليت في الكرهبة نلقى سي شكري طايح على جنب هكا ومضروب des balles. شفت النقال اللي عنده في les côtes، معناتها ممسوس معناتها في les côtes. قعدت عملت appui على البلاصة. 4 كرتوشات في راسه، 4، نية واضحة ومبيتة للقتل. أنصار ننتمي لأمة التوحيد مش مشكلة. رفيق شكري tu m'écoutes؟ نسمع فيك. Ok. J'ai trouvé la première balle ici. Ok. Avec traces comme ça ici. J'ai trouvé beaucoup de sang. Ok. اللي هنا على الباربة نتاعو كل شيء مسحتهم. فهمتني؟ Une autre balle se trouve ici exactement ici. Ok. Mais pas ici, mais ici. Une autre balle. Ok. La troisième ici de l'autre partie madame la poitrine et l'autre l'autre. قداش من وحدة جملة؟ قداش من وحدة جملة؟ 4. باهي نسألك سؤال؟ Bien sûr. OK. تقول 5 طلقات. Alors que أنا شفتهم بالسكانير 3. والطبيب اللي عملوا سكانير كان راجل حاط لي برشا حنية وكان يتفرج في السكانير من برا. كرتوش هنا وكرتوش هنا وكرتوش هنا ومفاتحه، لأنه السكانير مظهر كان ال métal. كرتوش على مستواه البوست الخال اللي عنده هوني، كرتوشة هوني وكرتوشة من الجهة هذه ومفاتحه 3 رصاصات. أكد لي أحد الأعوان هناك وأنهم من عيار 9 ملم.